بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة حق القرآن مفصل. فقاعدة حق القرآن مفصل کی 66 نمبر صفحه راوړې تختی نمبر 10 الفاظ قرآن. ولسم نمبر سبق کې درې درسونه ویلي شوي دي. نن به څلورم درس د یرهونه ویلي کی. یا زبر یا را زبر را یرا ها الٹا پیش ہو يره أجي وقف بالإسكان يره حاء ألف زبر حاء سين زير سي حاسي دال دو زير دين حاسد أجي وقف بالإسكان حاسد حاء ألف زبر حاء فازير في حافي ضادو بيش ظن حافظ أجي وقف بالإسكان حافظ دال ألف زبر دا فازير في دافي قاف دو زرق دافق أجي وقف بالإسكان دافق شين ألف زبر شا هازره شاهي دال دو زردين شاهد أجي وقف بالإسكان شاهد عين ألف زبر عاء بازر بي عابي دال دو پیش دون عابد أجي وقف بالإسكان عابد عين ألف مد زبر عا همزة زير إي عائي لام دو زبر لن عائلا أجي وقف بالإبدال عائلة غين ألف زبر غا سين زير سي غاسي قاف دو زرق غاسق
أجي وقف بالإسكان غاسق نون ألف زبرنا صاد زير صي ناصي رادو زر ناصر أجي وقف بالإسكان ناصر واو ألف زبر لام زير لي والي دال دو زير دين والد أجي وقف بالإسكان والد همزة زبر عين واو بيش عو أعو ذال بيش ذو أعوذ همزة زبر كاف يا زيركي أكي دال بيشدو أكيد يا زبر يا خا ألف زبر خا يا خا فا بيش فو يخاف يا زبر يا دال كلا زبر دا يدا ها بيشه يداه أجي وقف بالإسكان يداه يا بيشو قاف ألف زبر قا يقا لام بيشلو يقال تابشتو را كلا زبر را ترى بادو زبربا ترابا أجي وقف بالإبدال ترابا حازر حي سين ألف زبر سا حسا بادو زبربا حسابا أجي وقف بالإبدال حسابا سين بيش شو با ألف زبر با صبا تادو زبرتا صباتا أجي وقف بالإبدال صباتا سبحان ربك رب العزة عما يصفون
سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.